السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم غنتقاسم معكم واحد الوصفة جد فعال للبرد، وبالأخص للكحة أو ما يسمى بالسعال، وبالأخص لوليدات صغار اللي ما كنقدروش نعطيوهم الدواء ديال الصيدلية، أو بالأحرى هاد الوصفة جد فعالة على الدواء ديال الصيدلية وكتعطي واحد النتيجة من أول استعمال. يعني غير تعطيو لوليداتكم ففي ديك الليلة غادي تحسوا بهم بأنهم نعسوا مرتاحين، والغدين ان شاء الله غيصبحوا بعافيه وصحه، وبانهم ما غاديش يبداو يتشكاو من النزلات ديال البرد. ولهذا اليوم جيت نتقاسم معكم هذه الوصفه جد بسيطه بمكونات كاينين في اي منزل عند اي واحد، وكتضمنوا ان عاطين وليداتكم شي حاجه اللي هي طبيعيه وفعاله من اول استعمال. فاليوم ان شاء الله غنتقاسم معكم هذه الوصفه، غنعطيكم فوائد ديال كل مكون باش تعرفوا اشنو غادي ديروا لوليداتكم او شنو غادي تعطيوهم، وشنا هي القيمه الغذائيه ديال دوك الحوايج اللي غتعطوا لوليداتكم او اللي غادي تاخذوا حتى نتوما، لان كيف ما تطلق الوليدات كذلك تطلق الناس اللي كبار في السن، فكذلك ممكن انهم يستعملوا هذه الوصفه الرائعه والغزاله ومن اول استعمال كتعطي فعاليه. وممكن فقط في ظرف 3 ايام تستغنوا على هذه الوصفه لانها غتعطي فعاليه وغادي تشافي لكم الوليدات ديالكم. فاول شيء في هذه الوصفه غادي نحتاجوا اللفت. فاللفت ماشي بالضروره شي نوع معين، فممكن تاخذوا داك اللفت اللي فيه داك الطرف البنفسجي، او ممكن هذا اللفت اللي بيض كامل، او ممكن اللفت اللي كيكون باللون الاصفر. يعني ماشي بالضروره شي نوع محدد لان عندهم من نفس المكونات ونفس القيمة الغذائية. فاللفت الأبيض هو مصدر العديد من المعادن والفيتامينات مثل الكالسيوم، النحاس، الحديد، المنغنيز والمغنيسيوم والزنك، والفيتامينات مثل الفيتامين A والسي والأو ومجموعة فيتامينات البي إلى آخره. بالنسبة للفوائد ديال اللفت، فهو يعزز المناعة لأنه كيحتوي على نسبة عالية من الفيتامين سي، وكيساعد أو يقي الجسم ديالنا من الالتهابات لأن مضاد حيوي طبيعي وغني بزاف. كذلك ما انه كيقي الرئتين ديالنا وكيحافظ على الصحه ديالهم، وكيساعد على تخفيف اعراض الربو، وكيكافح امراض الشتاء والبرد بكل الانواع ديالهم. بالاضافه عنده بزاف ديال الفوائد اخرى اللي من غير اللي غنحتاجو ليه في الوصفه ديال اليوم، اللي هو اننا نعالجوا البرد او الانفلونزا او السعال. فهو كيكافح السرطان، كذلك جيد لصحة القلب، كيعزز الصحة ديال العظام ديالنا او ديال العظام ديال الوليدات ديالنا، كيحافظ على البشرة وكيحافظ على الصحة ديال العينين. هادو بالنسبة للفوائد باختصار ديال اللفت. فعنده بزاف ديال الفوائد، وكيف ما ذكرت لكم عفوا عنده بزاف ديال المصادر او القيمة الغذائية كيف ما ذكرت لكم من معادن وفيتامينات. فهو جد رائع وغزال في الوصفة ديال اليوم. فكل انواع ديال اللفت كيف ما سبقت وذكرت عندهم من نفس القيمة الغذائية، يعني ما غاديش تبقاو محصورين في نوع واحد ديال اللفت. فكتاخدوا اللفتة كتشدوها كتغسلوها مزيان، ممكن انكم تحكوها بالقشرة ديالها، او ممكن انكم تقشروا اللي ها القشره خفيفه ديك الفوقانيه، وتحيدوا داك الطرف اللي في المؤخره ديالو، داك الطرف بالخضر اللي كيتسمى بلاصه ديال الاوراق ديالو، وكتشدوه تحكوه وتاخدوه باش اننا نستعملوه في هذه الوصفه. فعنده قيمه غذائيه غزاله. فكاين اللي كياخد اللفته كيقطع لها فقط داك الطرف الفوقاني وكيحفرها من الوسط، وكي يستعملها في هذه الوصفه مع العسل. فكنفضل انكم تشدوا اللفته تغسلوها تنقوها وتحكوها، وتضيفوا لها العسل باش كتعطي واحد الفائده او كتطلق مزيان داك المكونات ديالها، عوض بانكم تستعملوا فقط غير الوسط ديالها، او تستعملوا فقط شي طرف او بلاصه محدده منه. فحاولوا تستعملوها كلها، فغادي تعطيكم فائده وغادي تستافدوا مزيان من القيمه الغذائيه ديال هاد النوع ديال الخضار اللي رائع وغزال، واللي غادي يساعدكم بزاف في هاد الوصفه اللي هو الاساس فيها. فدابا غندوزو المكون تاني اللي ذكرته دابا لكم كيفيه الاستعمال من خلال الهضره،
وغندوز نعطيكم الفوائد ديالو اللي هو العسل. وغنحتاج في هذه الوصفه العسل ديال الليمون او ما يسمى العسل الحمضي. هذا العسل كيعزز عمل ديال الجهاز المناعي ديالنا، وكيزيد من القدره ديالو باش انه يقاوم شتى الامراض الخاصه بالنزله البرد والانفلونزا. كذلك العسل ديال الليمون كيعالج مشاكل الجهاز التنفسي، وكيحافظ على الصحه ديال الرئتين، وكيهدئ التهاب الحلق والسعال، وبالاخص كيخفف السعال اللي كيكون في الليل. كيف ما كتعرفوا فكاينين اغلب ديال الوليدات ديالنا كيشدوا داك السعال في الليل، كيكونوا ناعسين وكيبداو يسعلوا بزاف وكيضايقهم في النوم ديالهم، مما كي منع انهم ينعسوا مرتاحين وكيمرضوا بزاف لينا في الليل. والعسل الحمضي او عسل ديال الليمون كيحتوي على نسبة عالية من فيتامين سي. كذلك كيحتوي على زيوت الطيارة اللي عندها فوائد كتير على صحة الانسان، كما انه كيحتوي على بزاف ديال المعادن الاساسية مثل الكالسيوم، الحديد، المغنيسيوم البوتاسيوم والفوسفور، بالاضافة الى نسبة كبيرة من البروتينات والاحماض الامينية العضوية ومضادة الاكسدة اللي كتحمي الجسم ديالنا من مختلف الامراض، اضافه الى المواد السكريه. كما ان العسل ديال الليمون او عسل ديال الحمضيات كيوفر للجسم ديالنا حاجته الاساسيه من الفيتامينات، الامر اللي كيجعل ان هذا العسل كيكون مفيد للجسم ديالنا وخفيف على المعده، وهذا هو الاهم، ومناسب للاطفال. يعني الاطفال الصغار ممكن ياخذوا العسل ديال الحمضيات او العسل ديال الليمون وما تخافوش عليهم، لانه كيكون خفيف وما عنده حتى شي اضرار جانبيه على الصحه ديالنا. يعني ممكن تاخذوه، اكيد تاخذوه بكميه معقوله، ماشي الافراط فيه. تاخذوه في الصباح، تعطوه لهم في الليل قبل ما ينعسوا. والطريقه راه وضحتها لكم تقريبا في الفيديو، فغادي نحاول انني نعاود نعطيها لكم بصوره اوضح باش تكون عندكم فكره شامله. فغناخدو العسل اللي غيكون ديال الليمون، ضروري يكون ديال الليمون، ما يكونش شي عسل اخر ديال شي اعشاب او ديال شي حاجه اخرى. مثلا كاين اللي كيستعمل البرد كياخدوا عسل ديال الدغموس، او كياخدوا العسل ديال الشيح، او عسل ديال الزعتر، او عسل ديال الاعشاب. فكنأكد لكم الافضل خذوا العسل ديال الليمون او العسل الحمضي، فهو اللي مفيد في هذه الوصفه، مفيد بزاف فيها، وكذلك خفيف على الوليدات ديالكم. فكيف ما سبقت وشرت في الاول ديال الفيديو ديالنا، فغادي ناخذوا ديك اللفته، غادي نغسلوها مزيان، نقوها او اننا نشدوها هكا ونحكوها كيف ما كتشوفوا معايا في الصوره انايا هنايا حكيتها. فكنأكد عليكم الافضل انكم تاخذوها وتحكوها، ماشي فقط تحاولوا تفرغوها من الوسط وديروا فيها العسل، فحكوها باش تستافدوا من القيمه الغذائيه ديالها كامله. وغادي ناخذوا داك العسل الحمضي ديالنا وغادي نضيفوه فوق داك اللفت اللي حكيناه او ما يسمى العسل ديال الليمون. فوالا كيف ما كتشوفوا معايا غنضيف تقريبا، غتضيفوا نفس الكميه. فوالا كيف ما كتشوفوا معايا انا ضفتها على اللفت ديالي. فوالا هذه هي الكميه اللي غادي نحتاج. كنصيحه حاولوا كل نهار تصاوبوه، يعني ماشي تصايبوه مره وتخلوه تحتفظوا به مده طويله، او ممكن الا صايبتوه بالليل ممكن تاخذوا منه بالليل الوليدات ديالكم وتعاودوا تعطوه منهم الغد ليه في الصباح. فوالا كيف ما كتشوفوا معايا انايا ضفت النسبه ديال العسل اللي غادي نحتاج، ومن بعد غادي تشدوه تغطوه بالسلوفان مزيان، ما تخلو حتى شي يعني شي بلاصه اللي يدخل منها الهواء، غطوه مزيان بالسلوفان وخلو داك اللفت انه يطلق داك الماء ديالو وينسجم مع داك العسل، وحتى داك العسل غادي يولي خفيف وما يبقاش يعني عاقد بزاف. فمن بعد ما غادي يدوز واحد المده ما بين 4 سوايع حتى 12 ساعه، فكيبدا قاعد المده كيطلق فيها داك الماء ديالو مزيان. من بعد كنشدو كنصفيو منه واحد القياس، وكنعطوا الوليدات ديالنا قياس معلقه صغيره بالنسبه للوليدات الصغار، وبالنسبه للكبار ممكن ياخذوا معلقه كبيره. من الافضل ياخذوا قبل ما ينعسوا في الليل.
وخلوهم ينعسوا الصباح ان شاء الله راه غادي يصبحوا مزيانين. وممكن حتى في الصباح قبل الفطور انكم تعطوهم معلقه من هاد الخليط من بعد ما كتصفيوه، فكإشارة نعاود عاوتاني نذكرها او نعاود نذكركم بها او نعاود نشير لها. فحاولوا ديروا هذا الخليط مره واحده وعاودوا صابوا واحد اخر، وان شاء الله من اول السيمانه غتعطيكم فعاليه. شكرا لكم على المشاهده، وما تنسوش ديروا اعجاب الفيديو ديالي، والى اول مره كتشوفوا القناه ديالي ما تنسوش تشاركوا فيها، وشكرا لكم.